بمناسبة العيد الوطني للاستقلال، كنبغي نحيي كاع المغاربة ونقول لهم إن شاء الله كل عيد ونحن في أمن وأمان وسلام، وإن شاء الله نكونوا ديما بخير وعلى خير. وإحنا صراحة في الأمن في المغرب ما كاين ما شاء الله علينا، ما كاين في حتى بلاد، ويا ربي يعم السلام في كاع البلاد العربيه الاسلاميه وكاع البلاد العربيه. وبغيت نقول لكم كنحماق عليكم، وان شاء الله عيد مبارك سعيد. وصحابي بغاو عيد سكينه، كنعيد ايهاب وسكينه وكاع كاع كاع الوطن، كاع الوطن العربي والمغرب العربي. وكنحماق عليكم فين ما كنتوا، سواء الجاليه المغربيه اللي على برا في المانيا فرنسا، كلكم لبنان، كنحماق عليكم، لبنان، الجزائر، تونس، ليبيا، مصر، سوريا، اردن، العراق، الخليج، الامارات، كلكم كنحماق عليكم. السعوديه احبكم مره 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 مره. ومرح سامي لانه ما في فرنسا، مروان بده يعيدكم، وان شاء الله كل سنه انتم بخير، كل عام وانتم بخير. نغني واحد الاغنيه. استنى ان شاء الله كل عام لا هذه سلام، كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله يا رب ينعاد عليكم بالصحه والسلام. وعاش الملك، وعاش الملك، ما خليك لينا. وغنغنيو مغربية وافتخر ونعلي راسي الفوق، مغربية الأصل طيبة وجمال ودوق، مغربية وافتخر، مغربية، مغربية وافتخر، مغربية. ميرسي، مغربية. ميرسي كتير.